أنا واثنين مليون إنسان موجودين الآن في نفس الشارع. زحمة في كل مكان، كل الناس جايين لهون عشان يتصوروا. وهل مع وجود هذا الرقم من الناس هل يعتبر هو مكان آمن للسياح؟ ما عم بحسن أصور هاي الأزقة كثير لأنه أجواء صاخبة كثير، ناس في كل مكان. مهمتي اليوم أني أخبرك شو تعمل وشو ما تعمل في هذا الشارع. مرحبا بالجميع، معكم حسين من قناتنا سوا إن تركي، واليوم نحن بحلقة جديدة وأخيرا أنا هون عند التمثال وفي نص ميدان تقسيم. بدنا نعمل جولة بكل المنطقة وخبركم بالشغلات اللي رح نعملها واللي ما رح نعملها. بتقسيم في كثير أمور أنت لازم تنتبه منها عن جد وإلا بتخرب كل رحلتك. عدا عن هيك هي تجربة كثير ممتازة، وخاصة بدنا نطلع لبرج غلطة وبدنا نعمل فتلة هون بكل هاي المعالم السياحية الموجودة هون في استقلال جادة السلم. باي باي. أول شيء حبيت أجي لعند برج غلطة. البرج هذا واحد من أقدم وأجمل وأشهر الأماكن السياحية الموجودة في كل تركيا، لأنه بيعود تاريخه إلى العصور الوسطى ولحد يومنا هذا هو قائم وبيستقبل السياح والزوار. كل هدول واقفين على الدور، أكثر من ممكن 200 شخص واقفين على الدور عشان يدخلوا على البرج هذا. الناس بشكل عام بيجوا لهون لحتى يقضوا وقت في هذا المكان الحلو، في الكافيهات والمطاعم اللي بتقدم وجبات ممكن ما تلاقيها في أماكن ثانية في اسطنبول. الناس في كل مكان، آلاف الأشخاص راح تشوفوها هون يا جماعة. وهلأ أنا أجيت لحتى أخذ التيكت وأطلع على البرج. بدي أنتظر حوالي 40 دقيقة. إخواني هون أنتم بتشوفوا العرسان، بتشوفوا السناقل، بتشوفوا المتزوجين، بتشوفوا كل الجنسيات من كل العالم بيجوا لهون لعند هذا البرج الشهير. إخواني هلا نحن بعد ما أخذنا التيكت رح نستنى الدور. طبعا الدور هو ما كثير طويل مثل قبل شوي، فتقريبا رح نستنى حوالي 40 دقيقة. بس طبعا هي بتستاهل، لأنه أنت لو تطلع لفوق كل اسطنبول حرفيا بتكون تحتك، فأنت بتشوف كل اسطنبول من كل الأماكن. بنصحكم فيها كثير أول ما تجوا على تقسيم. وهي أنا دخلت الآن للبرج. وهلا عم نطلع لآخر طابق اللي هو التراس أو عند القبة تماما. هاي أعلى نقطة في البرج رح تكون. واو عن جد. كل اسطنبول قدامي، عم شوف كل شيء من اسطنبول من مكان واحد. عن جد يعني من أحلى التجارب هون تطلع لفوق، وهذا الناطور أنت
من خلاله بتشوف كل اسطنبول وأهم المعالم. يا إخواني عن جد من أحلى التجارب أنت تجي لهون تشوف كل هاي الإطلالة أمامك مباشرة من مكان واحد، تشوف كل معالم اسطنبول. طبعا هو التراس كثير كبير وفي كثير ناس تتصور هون، فممكن هذا الموضوع شوي يزعجك، بس هو بالمجمل عن جد من أحلى التجارب اللي أنت ممكن تعملها هون في اسطنبول، بنصحكم فيها. وهيك بيكون صار وقت الرجعة، فخلينا نرجع ونكمل نحن رحلتنا في منطقة تقسيم. احلى شيء انه هن بيخلوك انت تنزل بالدرج، يعني ما فيك انت تستخدم الاسانسير مثلا وانت تطلع من البرج هذا، لا هن بيخلوك انت تنزل من الدرج لحتى تشوف المتحف اللي عاملينه هون. يعني هون مثلا في قطع بتشوف هو يعني هي القطع من زمن كتير قديم، من القرن ال17 وال16 وال15، فعن جد يعني تجربة مو بس انه بالاطلالة، حتى لحتى تشوف انت كمان هي القطع الاثرية، تجربة كتير ممتازة. احسن شيء النزله هي من بين الدهاليز هي الضيقه جدا، فعن جد تجربه كثير ممتازه. Evet evet. Hayır hiçbir şey yapma. Yok yapma. Ben seni çekeceğim buradan. طبعا وانت عم تنزل بدك تنتبه كثير على راسك، لانه منها مسافه كثير طويله ما بين الارض والسقف. طبعا احنا بدنا نكمل ننزل. شوف قديم قديم، تاريخ يا جماعة. السيمبل تبع تقسيم هو الترام هذا يعني. هذا هو أكثر شارع مزدحم في كل تركيا. الشارع هذا بيحتوي على كل شيء بيخطر ببالك. بتقسيم بهذا الشارع بالتحديد أنت فيك تعمل كل شيء، حرفيا أي شيء بيخطر ببالك أنت ممكن تعمله هون، من مطاعم، محلات، ملابس، كافيهات، حانات وديسكوهات ليلية، متاحف، معارض، جوامع، كنائس، من أكل الشوارع للأكل الفاخر، أبنية بأسماء دول تعود إلى مئات السنوات. شايفين كل هاي الأبنية مثلا، كل هاي الأبنية بتعود لسنة 1800 مثلا أو 1700 أو حتى أقدم من هيك كمان بكثير. الكنائس، الجوامع الموجودة هون. وبهذا الشارع أنت رح تقدر تشوف ناس من كل دول العالم. ولأنه في دراسات وإحصائيات بتقول في أكثر من 2 مليون شخص باليوم بيكون في هذا الشارع رايح وجاي من كل الجنسيات. يعني حرفيا الآن أنا بشارع مع 2 مليون إنسان ومن كل الجنسيات.
geldiniz. Buyurun. هي الصراحة أحلى شيء بشارع استقلال الأبنية هاي اللي أعمارهم بتكون حوالي ما بين 100 لل 200 سنة. يعني تحتها كمان محمد إذا تلاحظ أنت هون في عبارات، تمام؟ هاي العبارات تحتها بيكون في مطاعم، كافيهات، أجواء كثير حلوة، ومن جوا بتكون كمان يعني أنت بتحس هذا الطابع الكلاسيكي القديم. فنحن بدنا نشوف العبارة هاي، فخلينا نحن نكمل طريقنا. شوف محمد الرسمات من فوق والهيكل، يعني أمانة، يعني للأمانة شيء كثير هيك قديم. شوف الأبواب هاي تحس حالك سافرت أنت شيء 200 سنة لورا. طبعا انت بعد ما تجي لهون لشارع استقلال جعت بدك تاكل انت، ابدا ما تروح على المطاعم اللي بتقدم لك الوجبات السريعه، لانه هون في استقلال في هذا الشارع في كثير مطاعم للمطبخ التركي الاصلي. يعني انت بتاكل الوجبات الاصليه، الاكل التركي اللي اصلا هو معروف يعني، وحتى اسعارها كمان جدا مناسبه، فانصحكم فيها. هلا بدنا ندخل لجوا نشوف شو الطبخات الموجوده عندهم، وانا حاسس شوي جوعان الصراحه، فممكن ناكل شيء. طبعا هون الاسعار موجوده مثل ما انتم عم تشوفوا. Şu ortadaki çorba ne? Tavuk çorbası. Olur, tamam. أهم شيء أنت تاكل الشوربة التركية هون في اسطنبول. عن جد. ما شاء الله. كمية كثير كبيرة من السلطات والحلويات والأكلات، يعني واحد حتى لو ما جوعان بيجي لهون بيجوع يعني. شارع استقلال في كثير كنائس موجودة، وهي واحدة من أهم الكنائس وأشهرها موجودة هون في شارع استقلال. نحن عم نحكي عن كنيسة تم بنائها ب 1906.
الاجواء صاخبه صاخبه كثير، الناس بكل مكان يعني ما بتعرف، الناس جايين لهنيك تتصوروا، هون يسهروا وهنيك يتمشوا، صاخبه يعني. Ya şu an biraz şey, robotatar. Evet. Biraz sakin. Yani geliyor mu ona? Yani ben geliyor mu? وهيك نحن رجعنا مرة ثانية على شارع استقلال. طبعا هي البارات والاماكن الليليه دائما بتكون يعني فيها هلا منهم على الاستقلال واغلبهم بيكونوا بالشوارع والازقه هي جنب الاستقلال. فاحنا مكملين هلا جولتنا. الشغلات اللي انت لازم تنتبه منها كثير انك تمشي بازقه منطقه تقسيم لحالك في الليل، وخاصه انه لما تشوف ما في اي شخص بالحاره، فعن جد ممكن تواجه كثير امور لا سمح الله عن جد تخرب كل الرحله، فخليك صاحي. Yerli fazla gelmez turistler. انت باسطنبول بشكل عام لازم دائما تجرب اكل الشعبي الشوارع، يعني هو البحار يسموه بالتركي اكله الميديا. طبعا هون في الرز مع البهارات وكذا بحطوا عليها الليمون، بلس انه هون في المحار نفسه يعني، فانت بتعمل هيك انا ما عم احسن اصور كثير، هلا نحن كنا جوا البوليس في كل مكان، وبنفس الوقت انه انا ما عم احسن اصور هي الازقه كثير، لانه في هي الازقه في كثير يعني شلون احكي لكم، يعني هون مثلا الاوتيلات بتكون مشبوهه، الاماكن اللي تدخلها ممكن هون كمان تشوف اشي غير اخلاقي الصراحه. عدا عن هيك انا ما عم بحكي طبعا عن شارع الاستقلال اللي هو قدامنا هون، انا عم بحكي عن هي الادقه فقط لا غير. فبدك تنتبه كثير لهذا الموضوع، وتعرف انت مع مين عم تمشي ولوين داخل، ومثل ما قلت لكم يعني انا فقط صورت هون، ما عم احسن اصور كثير لقدام. هاي بس تجي لهون لازم تاكل من هاي ومع الاطلاله هاي، هون واحد. هلا بشكل عام الشاي طعمتها الاصليه مش هيك ابدا، وحتى اللون هذا مش اللون الاصلي للشاي. هون اتوقع يعني بسبب وجود يعني تقريبا 95% منهم اجانب اصلا، فما راح يقدروا يعرفوا شو هو الطعم الاصلي للشاي. فمثلا السان سيباستيان كثير مهتمين فيها وجدا لذيذه يعني، بس الشاي صفر الصراحه.
سلام حبيبي الله يسلمك. آلاف من السياح وحتى المحليين بيجوا بيتصوروا هون أحلى الصور. فكرة هون في معبد لليهود دائما بتشوف في امن وحمايه كثيره هون، دائما بكونوا في شرطه هون تحت البرج تماما.